عليكم. كنشطا مغارفني توغيكيني داني ديال نادور سيتي غلط ما تحنجري نيلشن. المهم تشرا مي قالني داني دي نادور سيتي النمرو ينو كنت دي فيسبوك يوث داري يجن يا راديو فينا يمش متمارني وميلش تحنجريني ناس واه ناس إن زعما قصاكن بالدار لله في سبيل الله قال الاوديوات نس مره كنغري إني يا ساكن بالدار لله في سبيل الله زعما قاس نغري جمود بيب دي مليلت الاخو نتقصوا راكو ضبيب النير فيو كان يعاود لي التليفون ان هي يقدر هادي تصور سكانيرات نسن يقدر يتصور التحاليل نسن الريسيتات نسن كلشي صوره كلشي الريسيتات سكانيرات النير صوره غاس مقع من يروح صوره غاس التحاليلات صوره غاس كلشي ان هي صافي ان هي قيا ضبيب قيا غاسني ضبيب قيغرا الريسيتات النير ان هي دواني توصل تشندير المغرب لا علاقه اكله لا شني دي سنيله تحنجرينو دواني توصل تشن قضيه عندنا ديال المغرب تحنجرينو غرسنت الدواء ديال اوروبا ان هي قد جغد بمني قد قرعت التحاليلات النير يزرا سكانيرات النير ان هي قرسنت تجي المشكل ديال المخايخ قرسنت التنفس ولا سنتي جمزو سنت تنفس على الخو قيض بمني كنغي بد الطاسه كنغي بد كنغي بكا ناسي ولا جازيه بخير صافي دوني نتا على ماذا يجي التليفون عاود ان يسحس سمينيا ان يقيض بمني قزل زداس وقزره تحنجريني ان يتمسيانين وتحنجرين تمسيانين ان شاء الله قادره حتى بنت العمليه كان يوض بمني غفغنت نهار الاربعاء الخميس هذا سنتقن العمليه قيسوا لك وض بمني دي ملاعب قيسوا لك كيس الناس تحنجريني شنو سكانيراتني الناس دافنت تحدث نتقل باسابورتي الحنجريني روح نهار ثلاثة نلقى باسابورتي يثني ان نريسيبو النظام غاوشن شناس الشوا مضبيب ان يدفن باسابورتي نهارو قبلتي وتشا عاودي التليفون ان يواخاو دفن باسابورتي يثني المهم الشوا غني غرم قماسن دام غاوشن هذا سنكن وجنا تصوير نصنت نتحنجريني تسكريه هند صوريه هند صافي نروح وني نعاود كان المشكل كان خصني راح نتعمو صافي شي قلنا نتصورني ندير ريسيبويات نيك قلنا انا يجي التليفون يومين الناس خذ غثاويل ايوا الناس يومين الناس الخذ غثاويل الشواغ النيه انا حس نقص الاخو البيه قياض بيب النيه قاسن 15 يوم دي فيزا على الخو يجي يدين ثانيه الاوديو تقيد الاوديوات قاع نغري كلشي مسجلين ناس نتسلم ان هي قاعد حنجريني ايش تنزيس نقص تخلص الجمعيه نشقا خدمه ديال الجمعيه ان هي تحنجريني قاص تخلص الجمعيه ايش تنقص تخلص الجمعيه شمت تنظني غتخلص 450,000 اثنين تشن نغس واخا ما كاين مشكل نخلص راه غير العلاج نترزو العلاج هاد ندبر بنادم محسنين الرون وما قوشين وما لا صافي ياسو مر الشواغ النير يروحوا ما يوش 300,000 هذا سيوشاو ما نشقورت الزريق قومبو بالنشور الزريق زريتو ما ضد قالينو ايوا يوش 300,000 الناس يروح ان يوما نروح ان يصور الكاميرا ديال ان يقال خو ما يروح يعلمي البوليس الزيس الناس نصور الكاميرا ديال ما نروح تقسنين يوم يفضي عصب ان يتعطل ضي وسيدي قال خو قبل الطياره تعمر التي وتنقص الناس صافي يجي التليفون ان الحجه ان قد الطياره قتعمر على الخوتي وتشا اتكرزيش التستف كولا شمت حنجيريني نتش قد راح اشمد القياس الشواغ المضبيب قد يديو شو ضبيب الشواغ اشمد القيا فونت الى دين من نكاكولا المهم نكر على 4 الليل تنكر ايوا سيدي يصدغ يوم غير 4 يوفا نكر وامخ نلقى القهوه نسوا نفا غير 5 نزول الفجر نفا على مادين نكاكولا قالينو يضرع يقاس التليفون الناس ماني الليل الناس قيدي لكنيني كغصبي غير وضبيبني الناس صافي نشقا يود فضا قالوا انه يود في خضار نقيم دي طوابيل تفكولا على ما رسي يروح يفض غرس الناس راح تقصا قطو يغلوض بيب الناس ولا غاكيد على حساب الميل فنين تحنجيريني قايلنا يشك روح قصاص نتلبيه نتش حتى في وجد الاخو حد قصا غادي عقب وض بيب النادي سي غلبيه ني يعني رينا ذا سيكار مضبيب شواغ ني مضبيب زيس نتسيد فقتي حنجيريني غير مليلت يوشاس الشواغ نطوس يوشاو ما وما لا ميداس يوشا الشواغ النير باسابورتي يوشاس 300,000 الشواغ نطوس يوشا نهار 3 يريه نود قالينو نهار 4
الناس روح شكف روح قاس الفوتوكوبيه نتش قد راح هذا سنت قصه قد راح الوض بني غادي يديوش الميل في سنت زغات نتسيدفا الناس قصه غرابو قصه قنفغرا 24 هذا فين تنجريني ذا ما خاري انت صافي ميدي فوق كوالينو من دي مسينا الناس كيس نتغير حنا كطرح اكيد سنت لله في سبيل الله هذه حنجريني الزلزنتيه قيمه ذي مقارتين وثروق سنت نشغلي 3 حنجرين ايوا سيدي حنجرين طيم مزيانين هذيك نفانت ان شاء الله دون الجديد نشتي حنجريني غزوجنت لاني انتي هذيك انت خامن سنت هذيك انت كلشي قال لي الاوديو من طوي قال صافي دوني انت ندي فغ الناس هما من الا الناس ودي اقش قايروح هذه قص الناس هما مو كيصروح الناس كان يسيل شو روح قاس الفوتوكوبيه نشقد قصه غاد راح غاد هذا سنتي دي سيغ الملف النيز فغارفون تيرا انت تسيد فالكولا صافي الناس هما وني يمكن يروح نقيوي 6 شحال داس شي الناس وشي غاس 570,000 واش سازينو 1,070,000 الا بلا وما تغيو 300,000 نهار 3 تو يوشاست كوالينو امي تو غنطفنشين كولا دي برا صافي مسينا يمني كوالينو الناس صافي هذا العقب عاود غير ملي تقطو غاد حق العقب هي عقب ثانيه صافي نتصونا يا تليفوني بالعيد تليفون نسي بالعيد صافي نقيم ذين نوذف نشوف فاق ياس بالدنيا ديالنا يروحنا بنترود زون الدوران نروح الماني تغارني ويغلبيا ني والو زون والو روح نعلم نزيس ديالنا البوليسيان ديال اسبانيو ديالنا روحنا زيس كنشي كاين ناس ماني الناس كذا مغربي كاين الناس طرحت لهم الشكايه ديال المغرب هذه دار على قاص الشكايه ده ايوا الناس تقص الشكايه ديال المغرب وروحوا نهار الخميس نشقق الشكايه دفع حتى الوكيل الملك الاخو كان نهار الاربعاء نهار الاثنين هذا راح غادفع هنا خونتشيني اسم النس نوفا غير شنوفا اسم النس الكنيانس نتشي زيد فع كاغاس هنا يوقش المشكل المهم يهلشانا هو تتراس المستمعين يتسلان ورتي من نشا هو تترا ان شاء الله الطفن حين وليت تعوض حد النظنيه تشتي يودي كاع صغولي تتقي حد النظني وقايقا يودان وانت من زي حصغي سي الفرح نسي فرحانت نتي ما يوفينا نغ العلاج نمشي ملي ترى العمليه نغترنا العمليه تلقى ولا كاع شي ما ينو قريه ماما وفينا نغ العلاج ان شاء الله ما كاع ولا اثنين العمليات راه غير هذو يور خضرني وقيقرا ما داس التحنجرين كون خضر نسنت زعما حصغ سجنينات حصغ المهم من دم غايني نروح تقربي دي ميزان الحق ورده سنت سماح ورده سماحه يسي يشرا سنت الفرح نسنت يسي يجيت نتا الطاس خيق نتا الطاس وشي ما ينو 2 الصد ساميه ينو 2 الصدمه يتلقى يجن الصدمه ذي نهار 3 تلقى يجن الصدمه ذي نهار الاربع قاي النظر تكير قاع تهلش 2 الصدمه تلقى فين شطوط تلي غير يجن تحنجير تعاوني غير تحنجيرين نهار نكار يبلوكا يا التليفوني اللي تروح باش هذا سجل الكود الناس عم الكود مقراني والدار تروح الناس حدا ما كاع الكود ذي ماني صغير زمن المهم لاجونس المهم الناس اللي ما هو في ديال زمن ذو النور في ديال زمن توش خلي سيج 5000 توش 5000 الناس كي لا كارت الجديد خلا ما يهلشنت تقنيضا تقنت مودي فيسبوك نيت تقنت خشنتي التليفون ني توش هذا سترزم الناس كي لا كارت الجديد تاع نجرت نيت فور ثبين قالنا سوافا تصدق تصورت نسق تغري دانيتي كيسي زدا بني شيكار وثيسيا التليفون في الخو قاثر زماس فيسبوك نلي قاثر زميث تفغر يودان باللي تقع في الناس ديالي وانتهت لغه نايا خالتي نزها نشتقت كارليه من شهور دي قريه حنجيرتو نشغيتو زد غريديني صافي تردزو الخدمه الناس روح تعاوني غير حنجيرين بنادم تيتشاس ماني قسم ربي نهار نكارث ثقيه تلفزيون تشتي في سي تليفوني قرغاس زعما ميمي داس غا موبيل اللي تاع نجير تهلش نهار نكار الاخو قطرزان فيسبوك نلي تسكا تصور نلي تسكا باللي انتهت تلقى في الناس ساميه ايوا خو نشا تاع نجير ثني قد تسكا تصور نص قرغاس انتهى نهار هنايا خالتي نزها قايد جن قصه ولا غاكيس قاينايا دبرت الثمانيات نروح تركيا نشكا غير غير شال العلاقه كيتس شكا ما ينزل شكا انتهى فقد نهار 3 يعدوا المغرب نتشنف غير 5 الصباح يلقى نغوني تيشتيني والخو ذي النهار ذي الجن وعاود على ميث سوفوغي اللي دي فيسبوك تلقاي اللي دي فيسبوك تلقاي خف النسبه اللي ساميه قد جمعت زي 8 ربما نشي قارا
وتاكد غبي اللي قد جبد الزيت ني قد المهم تصور من اللي قد صفوغيت نتسي فيسبوك الناس واتي سياس التليفون ونتش زعما خصها تدخل لحد الناس تلقى بحال اللي او اكثر ماني اللي نقرا هو فمن تخص اللي لقيت من تخص اللي لقيت سنني غاغرو من تحت جغتي تدارت تلقى انت شويه الماكله الجمعيه السريه الحوايج لقيت بحال اللي انت ورث الساتاي ورث القهوه ورث البدا العصير الناس نهار الحاج نستش انت هكذا حتى صبحت بحال اللي نهار نقارت خضريه هي تلفزيون تشتي سقيقيه اللي سرويه اللي خونش خصها تدخل لحد الناس. السلام عليكم. نشكر باللي يعني انتهى اتصل لك شكوني شانا لا نتشس نروح عدليت ولكن نتشس نبيس تليفون انت تغطي التليفون تشارجا ستي سيت تغيت المراح نيا قيسي التليفون حامسي لا كارت حمسي لا كارت ما تخدم وش صافي لا كارت نسكا لا كلشي جدا كلشي جدا فاسيس باردينينو تريكو السروال نجين الرضينا الزفة لا لا تيرا كي سنت ضحشه كي سنت جاره سنت زعما تيرا نتضحش نتنس نتقصر نتنس تلقى التليفون نستجيد التليفون نسا تو تستكدي البيت تجن سنت جميع ثنانية سنت نشد سامية جمع تتصل البيتين ثنانية سنت البيتين ما تمنى يعني تنودي تبتصوينو تمنى غادي تاع التليفون نتشين تغنفرح أطاس ميمي تغنهلش نلقونو في الحل نفاونيتن أكن غيبت ولكن تذشفار يعني انتو استمح غشا ما ينتطرغ سربيغ أثيمنا يوذانه منعن هذا عقبا نتقصر منعن ما حندوري تكبت ربايونيتين دقيقة يوذانه واه نتقيشي الأمل دا مقرن يعني نتشغل فرحة بزاف تغاحل شغل قصر إجن يعني ونيتن يشنغل الأمل يقيم يسوى سجن طريقة وذستقر قوانت ذا شفا أنا ميدا قدقنا يعني نشي قيم دي الحال اشتغل تراجع ونيتا أكن غيبت ولكن الميدا يسر ماشي يسر نغنتين يسر يقف الناس يعني بشحال ذا صغاقة من 8 هنا وغرسبو يعني تلاقي يومين 3 أيام تراحنت 8 تراحنت ولكن الصحة ضرباني دقيقة وغرسبو الحل نشتغل غريج الأمل دا مقرن ولكن الميزان يسر تلق فيا صدمة تغطر قيمة تروغ يعني نشتغل من بو دقني دقايق نشتغل خصغ أكن غبت نيشان ولكن المذاق يسر يزمانا أتمنى عن السلطات ما حندور أوريقي ما أدي قيمة مونيتين مطلق كل شيء أدي يسري وذا النظام وذا اجتماح غشا من اللي يسمح الشربين قد اجتماحا مهم تمنى غاش منعن ما حند أرتقل بطرباني دا خجيد يوضان يعني نش صفي دعيق تربي ونيت غاي عقبا ما الدنيا قبل الأخيرة ربط غيخلصن نتشين فاميليا غيوذا ورث السين جزاهم بخير يوذا مرة اتصل ندزي مرة زعما يرونا كيضناغ فاميليا ثروا كيضناغ يسهل شاناغ وتتربي العالمين فيه الشمن دا غيهلاش وتربي العالمين الطفانة عقبا حين ولد تعويض حد النظنية هو ماشي دارياس نغا من تشور ذي قرني ياسين وسقسي ياس من نسن ما زيد ديو فيني قوفي غيرت النمر من فيسبوك المهم تشمغ ثح نجري هلشن يقيم اتصل الزخ وضبيب قال خو ملاس لي دي الاوديويات الناس قماشه تقد تقاوها ستيني غرس تجغيو جيل. السلام عليكم. اختي حاجه هو سكيت من مرة قيل مار
وغامضين جتينا على سيتات تغيب شاف ديرنا وبغي لا علاقة يقرارش نجيري قيغري في المارة وببني قيقع تحاليلات من خو فمن الله خم دار غير خور حاجة سويتي لي غير إن شاء الله. من وش السحر بعافك بارك الله فيك شكرا قصدت حنجري المتين ديال الصور وعبتن زيامين والو من بلا من صغري عاد شحال من ضرب وشحال غير راني تجي عمرت الريسيتات قمتش من تشد واخمي ورت تشين التحاليل هنا كتروح فرنسا علاش قواس البول المشكل ديال التحاليل المشكل كدار لو البول واش يعاون فمي واش الصحة ربي يعافاك شكرا عمي بارك الله فيك وانت فرحة زعما مي طعي ديسك شكرا عافاك لا شنو اسنتي وبني خوالنا سبقش تحت الجيرين واخا مدارو مي مسكين يخسر يديرو والله العظيم زيد تاسينا اني خام حرامين مسكين يتجلى والله العظيم والله العظيم زيد سبارتي هكا كي نخيب وبي بفوارتي الحاجه ويتيري غير خان ان شاء الله ماذا هي الو السلام عليكم ايوا عافاك امينو تصلح ربي عافاك ايوا لا جرناش امينو تيجي لي نورس حتى يجي لي لا جرناش ملا شافت ندير مزيان نعاد شباب ايوا قيروا مني قبيح حنين نزيد لي زات البلاد مجركيه ملا بنادم مزيان نزيد لي زنا فطا نزيد لي زنا فطا صح نجي مزيان روميين دي حنين واش يصلح بامين وعافاك بارك الله فيك بدي وكذا كذا عمر سداش تتوقع ايوا خمين واش يصلح بك نقول انا والقريه ايوا خمين صار سلامه امين وعافاك قالوني لينا قاعدوا بني في حنجريني غاس تقنفو اني ولا اني ماشي غير مغرب تشنخاسن واسنو فين بونه هو اني في حرمنا غير قنفتني قدور نتجي هذا بخو عادي السواره كيفيه إني في حنجرينا الدول تسجل في ذينا إني الدول تكون خيضان صنف إني لا توضي عن تنفين ديال المغرب هذه رير خان إن شاء الله هذه رير خان واتقني إن شاء الله أمين وقد فرح ذي إن شاء الله من هذا إذا كانت نقصد نقول خيضان النار نقول مشتو نقول نخرج ما نشطر كاش التكوين مالك كورا غادي كاش الغرا غادي كمل خطورينو ايوا ان شاء الله رب العالمين ان شاء الله ايوا نتشندا نستغنى بيض نلقى 5 سنين 4 سنين فاضي 5 سنين فاضي 5 سنين تهز الغريض بيبل هو النتيجه والو وايوا ان شاء الله خميرة على الباسابورت فيني غير حاجه اني تشوفي ناس قاعدين نجيري ناخذ واحد على الجنت دي اسبانيا اني خاصها تفونا قبل الوقت شنو نشوا غني نوض بونا في نسقط تفور قبل انا مشيت خزان مرمي ذا معينين اطفون خمي ذا معينين مرمي نضافون تيني ذيكي باش مشينا نخزا على حساب وين الناس ان شاء الله تكلفان تتوجع تغير كنت تكلت المستقبل كنت هتكلت تركني تخامن كنت ان شاء الله وتيري غير خان ان شاء الله مره من الجنة سيدار برقيوت ان شاء الله وتيري غير خان ان شاء الله السلام عليكم ايوا ان شاء الله هادي قررت اني الفاميليا نخدم ديالي ايوا انت كذا غيبدل لنا فينا زعما قيس سنيتين الفاميليا كطويت الصارنا غيزريت نتا مونيتيت ولا مرة قزل نتا عباد الله مرة سومي انت قاعدين الانترنت عباد الله كلشي تدعكي الشفا ان شاء الله ايوا صافي كتبداو حنجرني ان شاء الله كتسي ولا قيس سنيت انت زرعه وتقوي لا سينا غامدين نجمع واحد كولا مش راح ستك زي التسليق على القذاش متحنجيريني باش تمن عند كولا ذي بلين صار قد يدفع بالقذاش طوموبيل فهمت يديف نشكني بدل كيخسر شواغ ظني سلميل فني وضبي مع فرونتيرا باش يكني بتسيفه يلا خمدي عاد الشارع ترفعت شي حاجه يلا سير ربي الحمد لله ضبقا سير ربي ضبقا قم ثم غافين وقفنا ما ديو ربي الشفي ان شاء الله الحنجيريني انت شاف سيد ربي العالمين ان شاء الله قزيد تاس شنا غاسنت والله لا مسكينه من ماين ثرو مسكينه هذه مطلم والله ولا لا ثرو مسكين ايوا قد سلام مره من ديننا ايوا انت قغز الشكايه ذانيتي وقغز الشكايه ربي العالمين كثر ايوا تمني ان شاء الله هات من عند باش وريت تعوض حد النظنيه نتشو من غادي 16 وقد سلم الادويات نستغدي دي السكان ومن غادي 16 وتمني غتطفل ان شاء الله
أتعاقب الدقوي قاي ثيوجيلين يتشاسن ترزق نسنت يتشاثي مسي وعدي سنس وثمانية وخلافنت وعاود نتش قراص معليش 8 وخلافنت قراسي من الذي وي غرشون مشان يمن الذي كرفس خيسيا يمن الذي غرشون مشان والضريه ديالني ورسينا ما يصيد فوق ما يصفى قيقورا كيدي قيقريين شش مغياوين ايوا الحمد لله خسي ربي العالمين ما يوقعش الحاج ديال السيا الا ما ورد انا وقعش الحاجه ثا غياوي خنا غيكرفص هذا انا غياوي نضر دي شون مشان نسين مانيا الحمد لله رب العالمين من تسادي الثمانيات ورب العالمين ضم قران رب العالمين غيخلصن ودعي خير رب العالمين. السلام عليكم.